هل تبحث عن علاج طبيعي بخصائص مطهرة ومضادة للبكتيريا؟ جرب بلورات الثيمول، وهي مركب عشبي تقليدي يستخرج من بذور الأجول، ويستخدم في الطب الأيورفيدي منذ قرون لعلاج نزلات البرد والسعال وعسر الهضم وقرح الفم. يساعد على تهدئة التهاب الحلق، ويدعم صحة الفم، ويستخدم أيضاً في المضمضة بالماء الدافئ أو البخار لعلاج احتقان الصدر. في موليهاي نقدم بلورات الثيمول النقية 100% والخالية من أي مواد كيميائية ضارة. إنها قوة الأعشاب الطبيعية في أنقى صورها. اطلب الآن عبر موليهاي.com.